بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات ولا يؤودهما وهو العلي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله هو الحي لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الذي يشفع إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم ولا يحيطون بشيء إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء بما شاء إلا بما شاء السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي إلا هو الحي ولا نوم لا تأخذ ما في السماوات وما في الأرض من له ما في السماوات وما في الأرض من إلا بالذي يشفع يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا القيوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع وما في الأرض إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو
السماوات والأرض بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو بسم الله الرحمن الرحيم الله لا تأخذه سنة ولا هو الحي القيوم له ما في السماوات وما في الأرض ولا نوم ذا الذي يشفع له ما في السماوات وما في بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء وسع كرسيه السماوات ولا بما شاء ولا يؤوده حفظهما وسع كرسيه السماوات بسم الله الرحمن الرحيم ولا يؤوده حفظهما وهو إلا هو الحي القيوم بسم الله الرحمن الرحيم لا تأخذه سنة ولا إله إلا هو له ما في السماوات وما لا تأخذه سنة والذي يشفع عنده ما في السماوات وما في الأرض يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي وسع كرسيه السماوات والأرض الله لا إله إلا هو الحي القيوم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو السماوات وما في الأرض لا تأخذه الذي يشفع عنده له في السماوات يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يشفع ولا يحيطون بشيء إلا بإذن علمه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بالسماوات والعلم ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.